فما عباد جاو permis travail معناتها من تونس avec des contrats، l'employeur معناتها خرجوا، فهمت، خرجهم plutôt. J'ai reçu beaucoup de messages à propos de ça. الشيء اللي حزن كونهم شارين les contrats بالفلوس، فهمت، اللي هو الشيء انا نبهت له plusieurs fois. شنو صار لهم؟ بداو يخدموا، l'employeur ما عنده 2 mois d'approbation ولا احنا période d'essai، قال لك هذا ماهوش compétent وما يتكلمش français بالكدا، donc جابهم على برا. باهي، علاش انا ديما ننبه على ال type de contrats هذوما اللي هما فيهم beaucoup d'arnaques؟ خاطر l'employeur ما عنده حتى ذنب. L'employeur يخلط le candidat لهنا avec un contrat، خاطر عطاو ال tâche هذايا l'agence de placement. Les agences de placement هذوما اللي يبيعوا في الكونتراتوات ما يهموش في ال qualité نتاع الخدام، بلغه اخرى عطيه هو يبيع ال contrat. خلط لهنا، بدا يخدم، même pas شهرين جابوه على برا. شنو يعمل؟ ما عنده حتى حل اخر. Bon، هي ال gouvernement راهو heureusement ال gouvernement جاي في صف العباد هذوما. علاش؟ على خاطر يقول لك تعرضت للمضايقات في الخدمه، عاملينها message. شنو يعمل؟ لازم يمشي يعاود un permis travail، يشوف un employeur اخر. الساعه تدخل على ال site هذايا نتاع guichet emploi، تلقاو les offres d'emploi الموجودين في ال liste نتاع l'IMT، donc تدخل تحاول تلقى un employeur اخر وتاخذ permis travail اخر. Malheureusement لازمك تعاود les démarches، mais انت sur place يعني، فهمت، والقانون معاك، راهو القانون معاك، يقول لك كيفاش باش نثبت حقي، ما نعرفش هكاك، يلزمك تشوف un avocat، تنجم تلقى un autre employeur وتقعد تخدم sur place. يعني الفيديو هذايا juste باش نحضر العباد، plutôt باش ننصحكم. صحيح واحد ماذا بيه يخرج وكل شيء، mais اخرج على قاعده، ترميش روحك وين يجي. راهو فما برشا تحايل ويبيعوا في العباد، معناتها يبيعوا لهم في الوهم، فهمت. تخلط لهنا، بعد تلقى روحك واحد، فهمتني. ردوا بالكم يا جماعه من les contrats، ثبتوا فيهم شنو. En plus كان انت ناوي نهار باش تقعد، باش تعمل la résidence permanente نتاعك، راهو لازم يكون ال contrat حتى، bon، حتى ولو هو في ال type de type C و D في ال classification de métiers FEER، اللي هي liste تعطي شنو هما ال classifications de métiers، les métiers اللي هما à bas de salaire، à bas de compétences، معناتها بلغه اخرى ما تطلبش des qualifications كبار. Les métiers هذوك هما كي انت باش تحب من بعد تجيب تعمل تجيب عائلتك معاك، اذا كان تاخذ في ال salaire ça va pas، ما تنجم تجيب عائلتك معاك. معناتها y a quatre conditions à remplir، فهمت. Donc ردوا بالكم les types de contrats، ردوا بالكم les conditions، ما تشريوش les contrats بالفلوس. وان شاء الله ربي يوفق الناس الكل. ابعثوا لي des messages كان عندكم des questions، خاطر راهو كي باش نقعدوا نحكيو فيه ال sujet هذا تحب لنا برشا فيديوهات باش نحكيو فيه. اكتبوا les commentaires وانا تخليكم le lien تاع ال site وشنو تنجم تعمل بالضبط.